يلا يلا، مش ده الواد سيمبا الصغير؟ يلا بينا نخطفه بسرعة، يلا بينا. ايه ده؟ عايزين مني ايه؟ عايزين مني ايه؟ خد يا سيمبا هنا، خد، تعالى تعالى يا سيمبا. الحقوني الحقوني الحقوني. طبت عليه يلا ودخله جوه في الكف ده، واقفل عليه حلو قوي لحسن يهرب. حاضر حاضر، دخلتهولك اهو، ما تقلقش. طب يلا يلا بقى نحضر الحاجة عشان ناكله. الحقني يا ابو سيمبا، الحقني يا ابو سيمبا، الحقني. في ايه خضتيني؟ مالك في ايه؟ سيمبا ابنك الطباخ خطفته، الحقهم بسرعة. طيب لازم ناكل قطعة بيتزا خارقة من الحاجات دي. يلا هات يا قطمة بيتزا. ايوان، يا سلام، اتحولت لهالك الشجاع. يلا هروح له بسرعة. انت طبع منك ليه؟ فين ابني سيمبا؟ ايه ده الملك سيمبا لغاية هنا؟ يا مرحب يا مرحب، انت لسه هتتكلم؟ طب تعالى لي بقى. بو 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 يا سيمبا حبيبي، اطلع يا حبيبي، انا بابا، اطلع حبيبي. يابا خطفوني يا بابا. ما تقلقش يا حبيبي، تعالى يلا نروح على البيت، يلا يا حبيبي. ماشي يا بابا، يلا بينا على البيت، انا خايف منهم. ادي يا ستي ابنك اهو، خلي بالك بقى منه. ايه يا سيمبا كده؟ يا سيمبا كده تخضني عليك؟ معلش يا ماما معلش. ازيك يا بقرة يا صغيرة، انت عاملة ايه؟ الحمد لله يا عمو تعلوب، انت عامل ايه؟ الحمد لله. بقولك ايه، تعالي وريني الطريق على البيت عشان انا مش عارفه. طيب تعالي بقى. هوبا، ايه ده؟ ايه اللي انت عملته فيا ده؟ نزلني، انت عايز ايه؟ عايز اشويك يا بقرة يا لذيذة، واكلك هم. الحقوني انجدوني. ايه ده؟ انا سامع صوت حد طالب المساعدة، يا نهار ابيض. طيب لازم انا اتصرف بسرعة. اعمل ايه؟ طيب انا هاخد قطمة من البيتزا الخارقة دهيت عشان تحولني لبطل خارق. يا سلام، انا كده اتحولت لايرون مان. انت يا ثعلب، ايه اللي انت بتعمله ده؟ ايه ده؟ سيبها في حالها. لا يا ملك سيمبا، ده بقت تبعي خلاص، اسيبها في حالها مين؟ تعالى لي يا بقرة انت هنا كده اهو، تمجلك مهام. ايه ده؟ انت بتتحداني يعني؟ طيب خد بقى في دماغك. بو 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 احدفك بعيد، يلا. شكرا يا ملك سيمبا، انا كنت هموت من غيرك. طب خلي بالك كده بعد كده يا بقرة، وما تسمعيش كلام حد تاني، وما تتكلميش مع حد انت ما تعرفوهوش عشان ما يخطفكيش تاني. حاضر، انا اسفة، مش هعمل كده تاني. طب يا بقرة يلا روحي لمامتك بقى. حاضر يا ملك سيمبا. يا سلام، شجرة الموز دي حلوة قوي، ده انا جعان خالص. يا سلام، بس ماما قالت لي ما اخدش حاجة مش بتاعتي، وكمان خايفة عليا لقع من على الشجرة. لا انا شاطر وهاخدها وانزل على طول من غير ما حد ما يشوفني. طيب اطلع كده على الشجرة. يا سلام، اخد لي صباع موز بقى واكله. انا لسه جعان تاني، هطلع تاني. يلا اخد واحد بقى. ايه ده؟ انا مش عارف انزل، الحقوني يا ماما الحقيني يا ماما. ايه ده؟ ايه يا اردون؟ يا نهار ابيض، اما اروح اشوف الواد ده ماله. يا خراشي، الواد طلع فوق الشجره ومش عارف ينزل. يا حبيبي يا اردون، يا حبيبي، الحقونا يا ملك سيمبا، الحقنا يا ملك سيمبا، انت فين؟ ايه ده الصوت اللي هناك ده؟ ايه ده؟ يا نهار ابيض، ده الواد اردون باين طلع فوق شجره الموز ولا ايه؟ طيب ده لازم انا اتحول له البطل خارج قوي. اتحول له لمين؟ اتحول له لسبايدر مان. اخد قطمه من البيتزا بتاعت سبايدر مان بسرعه، ناكلها بقى كده. يا سلام، اتحولت لسبايدر مان، يا سلام، اروح له بقى بسرعه. ايه ده؟ يا نهار ابيض عليك يا اردون، ايه اللي طلعك فوق الشجره كده بس يا ابني؟ معلش يا عم سيمبا، انا كان نفسي في الموز. اهي تفاصتك ده اللي موديك في داهيه. طيب انا هحاول كده اجيبك بالشبكه العنكبوتيه بتاعتي. هوبا، يلا واحده كده، يلا يا عم، اديني نزلتك اهو. شكرا يا عم سيمبا، انا مش عارف من غيرك كنت عملت ايه. بس اهم حاجه حبيبي ما تعملش كده تاني، خلي بالك منه يا ام اردون. حاضر يا اخوي، ماشي، مش هعمل كده تاني. يا سلام، حلوة قوي السمك اللي هناك ده.
انا بقى ايه، انزل البحر عشان اصطاد لي كام سمكة كده واكلهم بقى هم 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 هم. يا سلام، يلا كده اهدى. الله وي، الحقوني انجدوني، بغرة يا ناس بغرة، الحقوني. ايه ده ايه ده، مالك يا فلافيل وبتصوت كده ليه؟ بغرق بغرق يا بغبغان، الحقني. اعمل لك ايه يعني يا فلافيلو؟ يا عم طير وانقذني وشدني كده وطلعني بره الميه، انا اللي اقول لك اعمل لي ايه؟ ايه يا فلافيلو ده يا فلافيل؟ اشيلك ايه؟ انت مش شايف نفسك قد ايه تخين؟ انت بتتريق عليا يا عم. لا يا عم بس مش قصدي، انت كده جناحاتي هتتكسر والريش كله هيتقطع. طب يعني هتعمل ايه؟ انا هتصرف انا. الحق الحق يا ملك سيمبا، في ايه يا بغبغان؟ في ايه اللي حصل؟ دلوقتي فلافيل غرق في الميه، تعالى الحقه بسرعه. طيب انا جاي له اهو بسرعه. هاكل قطمه بسرعه كده من البيتزا الشهيه دي، يلا. سلام، اتحولت لاحلى بطل خارق. يلا اروح بقى بسرعه عشان انقذه. ايه ده فلافيلو ده يا فلافيل؟ ايه اللي انت عامله في نفسك ده؟ معلش يا ملك سيمبا، بطني بقى كان جعانه اهو، تفاصتك دي اللي موديك في داهيه. تعالى يلا. شكرا يا ملك سيمبا، متشكر ليك قوي يا اخويا. العفو بس متعملش كده تاني. اوعى تنزل الميه تاني وانت ما بتعرفش تعوم. حاضر يا ملك سيمبا. يلا جاهز على الخطه اللي اتفقنا عليها لما الزرافه تيجي؟ ايوه طبعا، ده انا جعانه اوي. طب يلا، هي قربت جايه اهي. يا سلام، اقف بقى استناها اهي جت. ازيك يا زرافة، عاملة ايه؟ انتوا ايه اللي جايبكوا الغابة بتاعتنا؟ امشوا من هنا. نمشي ايه يا حبيبتي؟ طب تعالي بقى، ده انا كنت هاجي معاكي بالذوق، لا هاجي معاكي بالعافية على طول. تعالي لي بقى كده اهو. ايه ده؟ الحقني يا ماما يا ماما. ايه ده نلحق يا ملك سيمبا، ده بنتي بتعيط، والنبي روح شوفها بتعيط ليه بسرعة. ده انا تعبت منكم يا حيوانات، بس يلا هروح بسرعة اشوفها هي في ايه ولا ايه الموضوع. ايه ده؟ ايه اللي دخل الاسود السودا دي الغابة بتاعتي؟ ايه يا ملك سيمبا، هو مفيش غيرك في الغابة ولا ايه؟ انتوا بتعملوا عليا، طب انا مش هعمل فيكم، انا هضربكم بالشاكوش على دماغكم. يلا بو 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 تعالى حبيبتي يا زرافة، تعالي. سكن يا عمو سيمبا، كانوا عايزين ياكلوني عشان بقول لهم امشوا من الغابة بتاعتنا. معلش يا حبيبتي، اهم خدوا جزائهم اهم، وضربتهم لك ومشوا زي الجبنة. متشكرة ليك قوي يا عمو سيمبا، ربنا يخليك لينا دايما كده بتحمي الغابة بتاعتنا. يا ستي دي اقل واجب عندي، انا طبعا ملك الغابة ولازم احمي الغابة بتاعتكم. واصحابنا بقى لو عجبهم الفيديو ما ينسوش يدوسوا اللايك ويشتركوا في حواديت خوخة. مع السلامة، باي باي.